السلام عليكم خوتي وخواتاتي العزاز، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. كنشكركم اخوتي العزاز بزاف بزاف على الدعم ديالكم والنصائح ديالكم مزيونه، وشكرا على اللايكات ولا كومونتيرات. كما كتشوفوا اخوتي بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا من وسط مدينة تطوان. كما كتشوفوا اخوتي هذا الشارع، انا حاليا كتواجد في الرياض العشاق اللي جا تطوان، يعني غيكون عارف هذا الرياض، هذا الشارع هذا. هذا الشارع هذا قديم في مدينة تطوان. وهنا في هذه الطلعة هذه كما كتشوفوا الخوت، هذه هي الطلعة ديال المحطة. انا كنت باقي صغير كنعقل هنا كانوا الكيران اللي كيمشيو من كازا، الرباط، فاس، طنجه. هنا كانت المحطة الكيران كما كتشوفوا اخوتي العزاز. وهذا السور هذا قديم بزاف، يعني سور قديم كما كتشوفوا كاين.